السلام عليكم، نتمنى من الله كلشي يكون مزيان وفرحان. ومعكم يوسف الزروالي، واليوم جبت لكم واحد الفرح للمغاربة كاملين، ونتمنى اللي شاف هذا الفيديو partager. شفت واحد الناس شي les pages ملوحين واحد السيد مسكين، هو ساكن في الدار البيضاء في حي الرحمة في كازابلانكا، حي الرحمة، ساكن مسكين في la cave، وعنده وليد مريض، وعنده هو مريض وشي ثلاث الوليدات، ومسكين راه داير اللحية، واحد داير السنه، عنده اللحية بيضاء، والمراة ديالو دايرة الدرة. واثر فيا وقال بانه البنية ديالو مشات للمدرسة بالجوع، والمعلمه الله يجازيها بخير عطاتها فطراتها وعطاتها 20 درهم باش طيبوا مساكن، ودابا عليه الافراغ وكل شيء. بغيتكم توصلوا له هذا الفرح في هذه الليلة وهذه ليلة الجمعه، بغيت كل شيء يوصل له هذا الفرح، الله يرحم لكم الوالدين، بانه يوسف الزروالي والمحسنين ديالو غادي يساعدوه ب3 ديال المليون. الفلوس كاينه محطوطة وغادي نسلموها له ان شاء الله، وغادي تسلم وغادي يدير الفيديو كما مولات الصاك اللي مشى لها 3 مليون ونص ديال الدواء في القطار ديال ولدها وعطيتها لها. تنوعد بانه المغاربة غادي نعطي لهذا السيد 3 ديال المليون. خايف انه في المغرب يموت شي واحد بالجوع، والمأمورية اللي أمرني الله بها سبحانه وتعالى ما نوصلهاش ونتحاسب عليه. jamais ان شاء الله غادي يموت شي واحد في المغرب بالجوع مادام يوسف الزروالي كاين. jamais ان شاء الله غادي يموت شي واحد بالفقر مادام يوسف الزروالي كاين. غادي نفرحوا كاملين، غادي نساعدو. هادو هما المغاربه، المغاربة معروفين بالكرم، معروفين بالجود، معروفين بالمحبه. حاشا ولله بان نشوفوا خونا مسكين مريض وبنته مشات بالجوع للمدرسة وولده مريض وتينادي المغاربة وردوها في وجهه. ما يمكنش نردها لك في وجهك، واخا نعرف نبيع حوايجي ونعطيها لك. المأمورية اللي أمرني الله بها غادي نوصلها إن شاء الله. وصلوا ال message، وبغيتو يفرح وبغيتو يعرف بأن المغرب فيه رجال وفيه نساء، وعمر الرحمة ديما تقطع من المغاربة. المغاربة أرض الكرم، أرض الجود، حاكمها راجل، وبالنساء ديالهم وبالرجال ديالهم. نكونوا في يد في يد باش نعاونوا خوتنا ونعاونوا كاع الفقراء ونحنوا بعضياتنا. واللي تيدي شي حاجة او تيظلم شي واحد، كاين الله سبحانه وتعالى اللي غادي نوقفوا قدامه، وكل واحد غادي يقرا اي حاجة بيدو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنعشق المغاربة في اي ارض كانوا، هذيك بلادي و jamais غادي ندوزها ان شاء الله، jamais غادي ننساها. نهار كامل وعقلي مع بلادي ومع الفقراء، هذاك الشيء ولا عندي في القلب وفي العقل. وصلوا له الرسالة في الدار البيضاء في حي فرح بأنه السيد الزروالي غادي يعطيه 3 ديال المليون وغادي يفرح إن شاء الله هاد الليلة. الله يرحم لكم الوالدين، وهاد ليلة الجمعة إما فرحوا هذيك العائلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wherever I go, wherever I see, I remember you. If you remember.